السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي عزيزاتي متابعين قناة جديد الهميزات الهبال، جبنا لكم واحد الفيديو جديد من عروض وتخفيضات كازيون ماركيت ابتداء من 25 شتنبر إلى غاية 1 أكتوبر 2025. إلا طلعت عندك القناة أول مرة وكنتي مازال مشتركتيش معنا، خلي لينا واحد الأبوني، ما تنسوش تفاعلوا لينا مع الفيديو باللي لايك وبارطاجيو لينا القناة مع الأحباب والأصدقاء ديولكم. ما نطولوش عليكم، نخليكم تشاهدوا معنا الفيديو وفرجة ممتعة.